ليه لازم نصيف في راس البر؟ مدينة حضارية ومنظمة بعيدة كل البعد عن العشوائية ومخططة بشكل عالمي. مصيف بقاله قرنين من الزمن من عام 1832. لما تمشي في نص المدينة هتلاقي البحر على ايدك اليمين والنيل على ايدك الشمال او العكس، حاجة كده ما تلاقيهاش في اي حتة في العالم. مدينة راس البر كان اسمها جزيرة دمياط او ناحية دمياط، ولما زارها المقريزي سماها مرج البحرين، ودلوقتي اسمها راس البر بسبب موقعها على خريطة مصر، فهي أول مدينة مصرية مطلة على ساحل البحر المتوسط. راس البر فيها شواطئ كتير، أشهرها شاطئ المدورية والخليج والنخيل وغيرها كتير، وكلها شواطئ مجانية متاحة أمام المصطفين، بتعتبر مصيف للطبقة الأرستقراطية. هتلاقي فيها كبار رجال الدولة، رجال الاقتصاد، رجال السياسة والمفكرين والفنانين، منهم بوسي وأسمهان وأم كلثوم وفريد شوقي. وعلى مر السنين بقت مصيف للشعب كله بمختلف طبقاته. نيجي بقى للعشش، وهي الاسم الدارج بين اهالي المدينه واللي بيطلق عليه المنازل المصيفيه. كانت زمان بتقام على ارضيه مرتفعه من الخشب محموله على قوائم خشبيه، وبتتفك وبتتركب مع كل صيف، لغايه لما اتحولت دلوقتي لمباني وفيلات اسمنتيه وكلها بارتفاع واحد واشكال هندسيه مميزه. لو جينا بقى للسوق الكبير هتلاقي فيه كل حاجه، هتلاقي السمك والمشويات والفطير اللي لا يعلى عليه، وكمان كشري والحلويات بقى حدث ولا حرج. كل حاجه هتلاقيها في السوق، وكمان اسعارهم مش هتلاقيها في اي حته. لو جينا بقى لشارع النيل هتلاقي فيه كل حاجه، هتلاقي احتفالات، لوكيشن تصوير، العاب، وكل حاجه عايز تشتريها من الابره للصاروخ. نيجي بقى للمعلم الالهي اللي مش موجود في العالم كله، التقاء البحر والنيل في لسان راس البر، مشهد هتستمتع بيه وقت الغروب والشروق كمان.